السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى يلقاكم la vidéo في أحسن الأحوال. عاجل وخطير من مدينة الدار البيضاء، بالضبط من منطقة الزبير. شوفوا أشنو واقع في هذا الأثناء في المكان اللي حرق فيه مدرب كرة القدم العشيقة ديالو من بعد ما بغاش يتزوج بيها وضغطات عليه أمام المغاربة والساكنة ديال المنطقة. هذه هي العناصر الأمنية جاو باش يديروا المعاينة رفقة الشرطة التقنية والعلمية اللي حضروا العين المكان من أجل المعاينة ومسح البصمات. هنا بمنطقة الزبير في جوف هذا المكان اللي فيه تم الحرق ديال هاد السيدة اللي كتبلغ من العمر 42 سنة على حسب ما سمعنا. الله يدير ليها شي تاويل ديال الخير. هي راه تم نقلها للمستشفى ابن رشد حيت الحالة ديالها خطيرة بزاف. الله يدير ليها شي تاويل ديال الخير. سمعنا بان مدرب ديال كرة القدم كانت على علاقة معاه وما بغاش يتزوج بها، وهي برزطاتو بزاف باش يتزوج بها، فحرقها امام اعين المغاربة. وفي العناصر الامنية غاديين في هذه الاثناء للدائرة باش يشوفوا اشنو واقع ويديروا التحقيق ديالهم في هذه الواقعة اللي هزات المغاربة كاملين، وخاصة ساكنة الدار البيضاء بالضبط بمنطقة الزبير. السيدة حرقها العشيق ديالها مدرب كرة القدم أمام الناس في الشارع، وهي تبلغ من العمر 42 سنة بعد ما برزطاتو باش يتزوج بها. الله يدير يا ربي شي تاويل ديال الخير. وما تنساوش الى عجبكم la vidéo تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.